السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديالي ورمضان مبارك. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم الوصفه ديال البريوات معمرين بلي زيبينار والفرماج. هاد الوصفه سهله بزاف وفي نفس الوقت مناسبه باش نبدلوا شويه، ما نبقاوش نديروا غير دجاج وكفته وحوت. ندوزو على بركه الله الوصفه. ناخذ مقيله نديروا فيها زويته بلديه ونخليوها تسخن شويه. من بعد نشحروا فيها بصله وحده على هذا الشكل هذا. نزيدوا مليحه وبزار. من بعد غنزيد تقريبا واحد زلافه ديال لي زيبينار مقطعين. انا كنت دايرهم كونجليين ونخليهم حتى هما يتشحروا مع البصله. صافي هنايا تشحروا لي زيبينا. غنديرهم في هاد السالاديي وغنخليوهم يبردوا شويه قبل ما نزيد عليهم الفرماج. هنا غادي نزيد الفرماج بارميزون. غادي ندير واحد 30 غرام. هذا كيبقى اختياري، بغيتو ديروه ما بغيتوش ما ديروهش. اللي مهم هو هذا الفرماج ديال ريكوتا. غندير واحد 150 غرام وغنحاول انني نمعسو باش ندمجو مع لي زيبينار ومع الفرماج الاخر. صافي هنايا خلطت داكشي مزيان. من الاحسن انكم في الاول ما ديروش الملح بزاف حتى تخلطوا الفرماج وداكشي عاد ذوقوا، ولا كان خاص زيدوا الملح، حيت ديما الفرماج كيكون مالح باش ما يجيكمش البريوات مالحين اكثر من القياس. زدت البزار وغنزيد هنايا غنحك الكوزه تقريبا واحد معلقه صغيره ديال الكوزه. دابا نخلطوا مزيان المكونات وغندوزو للمرحله ديال طي البريوات. انا هاد المرحله هذه غادي نديرها معكم دقه، نحاول ندير معكم واحد 3 ديال البريوات. المهم هنايا انا خديت الورقه الكبيره غادي نقسمها على 2، نقطع داك شويه الوسط. هنايا كنت وجدت الماء مع مايزينا باش نلصق بهم الاطراف.
البريوات ديالي هما وجدوا. دابا غنقلي معكم شي وحدين باش تشوفوا الطريقه كيفاش خاصهم يكونوا في الاخر. المهم هنايا الزيت سخنته مزيان، خاصو يكون ساخن بزاف، حيت الا درناه الزيت بارد البريوات كيجيو مزيتين كيشربوا كاع داك الزيت. يعني الزيت حتى يولي تقريبا بحال كيغلي، عاد نديرو فيه البريوات ونطيبوهم حتى يولي عندنا واحد هذيك كتولي مقرمشه الورقه وكيولي اللون ذهبي. البريوات كيجيو على هذا الشكل هذا. نتمنى يكون الفيديو عجبكم. الا كنتوا اول مره كتشوفوا لاشين ديالي تابوناو وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وميعادنا في وصفه جايه ان شاء الله. السلام عليكم.